واحفظ اليمن وأهلها، اللهم من أرادنا وبلادنا وديننا وأمتنا. قالت مصادر مطلعة إن المحافظ نبيل شمسان طالب بإقالة 3 من القادة العسكريين الكبار في حزب الإصلاح بعد تصاعد الغضب الشعبي في المدينة ضد اللجنة الأمنية على خلفية الأحداث الأخيرة. وذكرت المصادر أن المحافظ هدد بتقديم الاستقالة في حال لم تتم إقالة القيادات العسكريات، وهم مدير الأمن منصور الأكحلي، والعميد صادق سرحان قائد اللواء 22، والعميد سمير الحاج قائد محور تعز. وأشارت المصادر إلى أن قيادات في حزب الإصلاح حاولوا مراجعة المحافظة وثنيه عن الطلب، وقيامه كذلك بالحشد عسكريا لتفجير الوضع في المدينة بأعذار مختلفة.